يا الله نبدي نبلش نحفر هاي القاع. احفر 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 احفر. طبعا راح اسوي لكم قعدة عربية مرتبه مفوله. شوفوا لي الصحراء بوحدي وما حد يمي، بوحدي احسن، العزلة كلش حلوة. طبعا كملت التل، وهسه نجيب هذن الزوالي نفرشهن هنا على مود القعدة تصير مرتبه ونظيفه. نجيب الزوليه الثانية نفرشها هنا. هسه خلينا نسوي مكان للشاي على مود نخلي الفحم ونخلي الشاي هنا مثل ما تشوف، حتى ما تحترق هاي الزوالي، لان الزوالي كلش غالية. نجيب الحطب، الحطب طبعا هذا ناشف اشتريته من سوق الحرة. هسه هنا نجيب المخاديد شوية شوية، واحدة واحدة. يا الله يا الله، والله العظيم القعدة كلش حلوة ومرتبة وصدق تفوتكم. طبعا جايب واحد بالسيارة مال ابويا. هسه نجيب هاي الشوله، والله دائما انسى اسمها. هاي الشوله اشتريتها من باب شرجي، هواي سألون الناس عليها، اشتريتها ب 45,000 مثل ما تشوفون. خليها بالنص وما حد يمنا وما حد يضوجني. هاي العدة اللي احبها كلش.